तकरीब का बाकायदा आगाज़ करते हैं तिलावत कुरान मजीद के साथ। माशाल्लाह इस दफ़ा 11 बच्चों ने तिलावत कुरान मजीद की सआदत हासिल करने के लिए अपना इंदराज करवाया है। तिलावत कुरान मजीद के लिए बच्चे स्टेज पर तशरीफ लाएं। अब अबू बकर काशिफ, फातिमा यूसुफ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم من صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. جزاك الله. فاطمة يوسف. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى أبدا إذا صلى. أرأيت الذي ينهى أبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. जज़ाकल्लाह। हरीम फातिमा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مرصدة في أمد ممددة. صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह। इब्राहिम काशिफ।
برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Jazakallah. Ibrahim Yusuf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Jazakallah. Muhammad Abdullah Umar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صبح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Jazakallah. Muhammad Ahmad Hussain. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والطور سينين وهذا البلد العميم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. Jazakallah. Muhammad Taha Qureshi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وأبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. صدق الله العظيم. Jazakallah. Umar Asad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
Jazakallah. Rami Yusuf. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى وما أدراك بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى وما أدراك وما أدراك وما قدر وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا أدراك وللآخرة خير لك من الأولى وأما بنعمة ربك فحدث Jazakallah. Tala Ali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف